السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال لا كونتابيليتي جينيرال، الدرس ديال لي زومبالاج. ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غنخدم معكم واحد الاكزرسيس في الدرس ديال لومبالاج. هذا الاكزرسيس ان شاء الله غادي يكونوا فيه تقريبا جميع لي كا اللي ممكن يتحط لكم في الاكزرسيس في اكزامان ديال لومبالاج. دونك على بركة الله بالنسبة للاكزرسيس، durant le mois de juin, l'entreprise Najwa effectuait les opérations suivantes. Donc, le 10-6, donc on a l'entreprise Najwa. Donc, dans les opérations, la comptabilisation. بالنسبة les opérations, qui font les emballages. Donc, le 10 juin, achat de 400 caisses au prix unitaire de 20 dirhams, TVA 20% en espèces. Le 12 juin, Najwa adresse à son client Karim une facture relative à la vente du marchandise, montant brut 30 000 dirhams, TVA 20%, emballage à consigner 200 caisses, 20 dirhams pour ligne، يعني 20 درهم لكل كاس الكونسيغناسيون ديالو. بالنسبه لواحد الملاحظه، لا تي في ني با بريز دون لا كونسيغناسيون. راه ممكن تكون الكونسيغناسيون تكون داخله فيها التي في، وممكن ما تكونش التي في، ولكن اغلبيه لي بروف لي زيكزامان اللي كيعطوا فيهم لومبالاج راه ما كيشدوش بعين الاعتبار لا تي في. دونك le 18/6, Karim a restitué 100 caisses pour un prix de retour de la reprise de 20 dirhams. Le 22 juin, Karim a restitué 60 caisses pour un prix de retour de 15 dirhams. Le 25/6, Karim conserve le reste des caisses. Najwa lui envoie une facture de vente des caisses conservées par Karim, pas de TVA. Donc, non retour d'emballage. دونك هنايا كاينه واحد الملاحظه ان التيفيا ما نخدموش بها، راه ممكن انها تكون تيفيا كاينه في هاد لوكا هادي. دونك بالنسبه نبداو بالاوبيراسيون الاولى. الاوبيراسيون الاولى اللي دارت لونتربريز نجوى هي الاشا دو 400 كاس او بري يونيتير دو 20 درهم الوحده. يشراو 400 كاس صندوق، الثمن ديال الصندوق الواحد 20 درهم. دونك هنا كاين عندنا التيفيا. دونك غادي نقادو لا فاكتور الاولى هي لا فاكتور ديال 16. دونك عندنا المونطون بغيت اللي هو 400 في 20، دونك 8000 زائد تي في 20% اللي هي 1600. دونك نيت ا بايي 9600. دونك بالنسبه للاوبيراسيون الاولى. دونك هاد الاوبيراسيون داشا، دونك غنديروا لها لا كونطابيليزاسيون هي 16. دونك غنديروا اشا دومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل، لان لي كيس سو سون دي زومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. دونك غنكتبوا هاد الكونت هذا achat d'emballage récupérable non identifiable. بالنسبة في الدي بي او سي غنديرو ايطا تي في récupérable sur charge 1600 درهم. achat d'emballage récupérable non identifiable غتدخل بالمونطون بريت اللي هو 8000 درهم، و لا كاس اللي هو النيت ا بايي 9600 درهم. ابخي نشوفو لوبيراسيون سويفونت. لوبيراسيون سويفونت ديال لو 12 juin. دونك l'entreprise Najwa adresse à son client Karim une facture relative à la vente de marchandises, montant brut 30 000 dirhams, TVA 20%, emballage à consigner 200 caisses, 20 dirhams pour ligne. La TVA n'est pas prise dans la consignation. Donc, on a de facture. Donc, la facture, je fais le montant brut 30 000 dirhams. Donc, on a TVA de marchandises اللي هي 6000 30000 درهم في 20% 6000. نزيدو لي زومبالاج ا كونسيني اللي هما قال لك هاد المارشانديز دارها لونتربريز نجوى، دارتها في 200 كيس. دونك 200 كيس البري ديال الكونسينياسيون ديال الكيس الواحد هو 20 درهم. دونك 200 في 20 كتعطينا 4000. دونك طلعوا ان لومبالاج هو ماجوراسيون، دونك كيتزاد. دونك الا جمعنا هادشي كلشي يعطينا النيت ا بيي اللي هو 40000 درهم. دابا نشوفوا لا كونطابيليزاسيون ديال هاد الفاكتور هادي. Donc la comptabilisation de l'opération. Donc on a vente de marchandises غادي يكون في الكريدي 30000 درهم مونطون بريت. بالنسبه للومبالاج ا كونسيني كيدخل بهذا الكونت. هذا راه الشيء لو فورنيسور، حيت لونتربريز نجوى في هذا لوكا هي لو فورنيسور. دونك غنديروا الكونت ديال كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال ا كونسيني ب 4000 درهم، الثمن ديال الكونسينياسيون دومبالاج.
ايطا تي في فاكتوري هي 6000 درهم اللي حسبنا، والنت ابيي كيدخل بالكونت ديال كليون. دونك غنشوفو دابا لوبيراسيون سويفونت. L'opération suivante, le 18-6, Karim a restitué son caisse pour un prix de retour de 20 dirhams. Donc, بالنسبة لهاد l'entreprise نجوى، هاد الكليون كريم دات ليه لا كونسياسيون ديال 200 كيس. دونك هو خاصو يردها ليها. دونك هو نهار 18 شهر 6 رد ليها غير 100 كيس. وهنايا الثمن ديال الغوبريس ولا ديال الروتور كيساوي الثمن ديال لا كونسياسيون. دونك توجور ملي كيكون البري دو روتور ولا البري دو روبريز كيساوي البري دو كونسينياسيون، كندير واحد لا كونطابيليزاسيون سامبل هي هادي. كليون ديت امبالاج اي ماتيريال ا كونسيني في الدي بي وكليون في الكريدي، ولكن المونطون اللي كندير المونطون ديال هادوك لي كيس ولا هادوك لومبالاج اللي رد لينا. هو رد لينا غير 100، الثمن ديال واحد 20 درهم، دونك 100 في 120 عطاتيني 2000. دونك هادي هي ليكريتور كونطابل اللي كندير في لو كا ملي كتكون لا كونسينياسيون ولا الغوتور دومبالاج ولا الروبريز دومبالاج كتساوي الثمن ديال لا كونسينياسيون. دابا نشوفوا لوبيراسيون اللي من بعد. لوبيراسيون اللي من بعد، دونك لو 22/6 كريم a restitué 60 caisses 60 caisses pour un prix de retour de 15 dirhams. دونك هنايا كتلاحظوا بان البري دو روبريز ولا ديال الروتور ديال لومبالاج هو اقل من البري دو كونسينياسيون. دونك البري دو كونسينياسيون 20 درهم والبري دو روتور 15 درهم. دونك هنا غادي يكون عندنا لو كا ديال بونيس سي روبريز دومبالاج. دونك غنقادو واحد لا فاكتور ديال هاد لوبيراسيون ديال لو 22/6. دونك غنوريكم كيفاش كنديرو. دونك عندنا البري دو كونسينياسيون، ولكن نحسب البري دو كونسينياسيون غير هادوك لي كيس اللي رد. هو رد لينا 60 كيس، الثمن ديال الكونسينياسيون ديال الكيس الواحد اللي هو 20 درهم. دونك 60 في 20 درهم 1200 درهم. مفهوم؟ البري دو روتور من رد لينا لومبالاج ها خلصنا 15 درهم لومبالاج. دونك غنحسب البري دو روتور ولا البري دو روبريز 60 في 15 كتعطيني 900. دونك غادي يكون عندنا واحد البونيس اللي هو تي تي سي 1200 ناقص 900 كتعطيني 300 درهم. دونك باش نقدر نحسب البونيس اور تاكس غنشد هاد 300 غنقسم على 1.2. ضروري خصني ندير هاد لي طاب هادو. البونيس اور تاكس 300 مقسوم على 1.2 كتعطيني 250 درهم. بالنسبه للتيفيا، التيفيا هي تي تي سي موال اور تاكس، سيتادير لو بونيس تي تي سي موال البونيس اور تاكس كتعطيني 50. دونك هادي هي الفاكتور. دونك غنشوفوا لا كونطابيليزاسيون. لا كونطابيليزاسيون في لو كا اللي كيكون le prix de reprise ou le prix de retour inférieur au prix de consignation كنديرو ديما هاد لي كريتير بالنسبه للفورنيسور، حيت ديما قلت لكم لونتربريز نجوى في هاد لوكا هي فورنيسور. دونك كنديبيتي الكونت ديال كليون ديت امبالاج اي ماتيريال ا كونسيني، كنكريديتي الكونت ديال كليون، كنكريديتي اوسي الكونت ديال بونيس سور روبريز دومبالاج كونسيني، وكنكريديتي الكونت ديال ايطا تي في فاكتير. بالنسبه لهاد كليون ديت امبالاج اي ماتيريال ا كونسيني راه كيدخل بهاد المونطون هذا اللي حسبنا في الاول، هاد المونطون ديال البري دو كونسيناسيون 1200 درهم. مفهوم؟ بالنسبه للكليون هاد 900 درهم، كليون توجور كيدخل بالبري دو روتور ولا البري دو روبريز. هاد 900 درهم كيفاش كيدخل؟ البونيس سور روبريز دومبالاج كونسيني كيدخل ب 250 درهم، كيدخل بالبونيس اور تاكس، والتي في راه بالتي في 50 درهم. دونك ها هي البونيس سور روبريز دومبالاج كونسيني كيدخل بونيس اور تاكس، والتي في تدخل ب 50 درهم. بقات لينا اخر اوبيراسيون. دونك كريم conserve le reste des caisses. Najwa lui envoie une facture de vente de caisses conservées par Karim. Donc هنايا هذا نون روتور دومبالاج. بالنسبه للنون روتور دومبالاج راه كاين لوكال اللي كنحسبوا فيه كنخدموا بالتيفيا، وكاين لوكال اللي ما كنخدموش بالتيفيا. الا كنا كنخدموا بالتيفيا غنكونطابيليزي ايطا تي في فاكتوري، الا ما كناش كنخدموا بالتيفيا ما كنكونطابيليزي ايطا تي في فاكتوري. دونك بالنسبه للكريتور كونطابل هكا غتكون غنديرو كليون ديت امبالاج ماتيريال ا كونسيني في الدي بي، اوتر فونت اي برودوي اكسسوار في الكريديت. الا كانت تيفيا راه كنزيد في الكريديت ايطا تي في فاكتوري. فهم؟ دونك هنا شنو قال لنا؟ قال لنا في لوبيراسيون بان لوي اونفوا هاد لا فاكتور. هنا هي شنو غدير ليه لونتربريز نجوى؟
يعني ان تحسب لي هذوك لي كاس اللي ما ردليهاش، تحسبهم عليه بداك الثمن ديال الكونسينياسيون، يعني شحال بقى من كاس. دونك هي كرات ليه 200 كاس، رد ليها 100 البري دو غوتور كيساوي البري دو كونسينياسيون، ورد ليها 60 البري دو غوتور اقل من البري دو كونسينياسيون هي 160. شحال بقى عنده؟ بقى عنده 40. دونك كريم احتفظ ب 40 كاس. دونك هاد 40 كاس غتحسبها عليه بالبري دو كونسينياسيون، يعني نشدو 40 غنضربوها في 20، 40 في 20 هي 800 درهم. دونك غنديرو هنا المونطون 800 درهم، 800 درهم. دونك الا كانت عندي التيفيه هذا يدخل ب 800 درهم، وغنزيد ايطا تيفيه سميتو ايطا تيفيه فاكتوري، غير هذا غيدخل بالاور تاكس، يعني شد هذيك 800 نقسم على 1.2 برودوي اكسيسوار هذا، وداكشي اللي باقي هو ديال التيفيه. نتمنى انكم استفدتوا من هذا التمرين هذا. الى اللقاء ان شاء الله في فيديو مقبل، ان شاء الله نزيد لكم تمرين اخر.